1 2 1. السلام عليكم خاوتي خواتاتي، لاباس بيكم؟ ان شاء الله راكم قاع bien. باه حكمتنا طلعو دركا بوبينا، طلعو بوبينا. Je vais pas prendre mes chemins, je vais autre sujet. Juste, j'ai vu دركايا نشوف واحد السيد طلع فيديو، و la vidéo تاعي راح يكون فيها كي العادة. Je vais pas mâcher mes mots, désolé. راكو تعرفو اللي لا يحبس ما يسمعش ولا. كاين واحد الاخ واسمو، المهم je commence pas avec cette personne. شي واش راه صاير ces 24 heures؟ راهي واحد الحملة والطبول راهم يضربوا والحالة حالة، واحد العباد راهي تاكل في ترامها هنايا. Sais pas ce qui se passe كاع. ما زادت هاد les dernières 24 heures الناس ولا دير واحد vidéo réponse لهذا السيد اسمه دراك ولا ديراك ان ولا دراك ولا لا على بالي بلي c'est un youtubeur وكذا. ما ناضو كاع ياكلو في زكهم دركايا. كيفاش هدايا واش هدر في la vidéo تاعو؟ ناضو كاع ناضو الحركة و les terroristes في زوج ثلاثة وراهم شوف ناكين الدنيا على كيفاش يهدر هكذا. ما تاني c'est هذاك النقش تاع واحد طحان ما طححنا هذوك تانو واسمو هذاك واسمو الكلب هذاك غانو غانية هذاك غانو. زاد النقش واحد اخر ما شاف واسمو، دوك نقول لكم واسمو هذا كالاباز. طحان هذا النقش هذا وجه الترمه هذايا وجه مضمه يهدر كي القحبه. زاد تاني ناض دار فيديو زعما وكيفاش الاخر يهدر هكذا. هدر la vérité، هدر ce qui en est، هدر ce que طحاحنا ils peuvent pas admettre. وجا النقش تاني هذا الدراري تاع زبي هدايا يهدر يدي il veut voir علي بالحاج au pouvoir و il paye de l'argent pour voir علي بالحاج au pouvoir وعفايس هكذا ولا démocratie لو كان ما يعجبش moi je le veux وكذا. حشوني يماك انت تعرف علي بالحاج ولد القحبه وتعرف الديمقراطية. عندك قحبه انت عايش يا الزبي مانيش عارف دين باباك من راه عايش هدايا ويسلط على شعب الجزائري les Afghans. هنا دين باباك روح. نضتو كاع دركايا وليتو كاع دركا كاع وليتو اسلاميين وطبعوا في الفيس وزعما وبالخساره علي إنا حشوني يماكم وحشوني يمات علي بالحاج. إنا دين باباكم الحلو يا الحركة يا ولاد الحركة. تلاقاو دركا يا الحركة مع les terroristes راهم دايرين complot قد زب الحملاوي دايرين علاش contre الجزائر. هذا ما كان ودايرين قضية زعما بنزار. دركا حبوا يلقاو قالب بنزار. السيد قال لهم إيه c'est vrai راجل نزار، راجل كان راجل في الثورة وراجل بعد الثورة و deux fois راجل. نهار حبس لهم حشوني يمات هذوك كيما تقولوا نتوما législatives هذوك راجل كي حبسها لهم راجل. حبيتو تشوفوا افغانستان نتوما هنا في الجزائر ما داوش même pas pouvoir، كلاو رب الجزائريين كلاوهم البلاد البلاد خمجوها ولاد القحاب هذوك كيما نتوما صحاب جلالب واللحية تاع زبي السلفيين. انت تقول يا زبي معليش نشوف علي بالحاج في pouvoir، انت ما راكش طيز امك وراك عايش تسلط على الجزائريين انت les Afghans. ناعدين باباك الحلو ناعدين باباك. ايه رجال راجل دوكا نهضروا بالاسماوات، انا jamais هضرت بالاسماوات تاع عباد هنا. راجل نزار راجل ياه راجل وراجل ونص، وكي تناك الجزائر توقف معاه ونوقفوا معاه مع دين ربو نوقفوا. قحاب نتوما تزبي الراجل كيما رجال نتوما الزبي تاع الدولة الجزائرية. حنا تبعتو في تخدموا في الخدمة من la Suisse في شارع صنبو وديروا له وكدايا وما منايا وبالك وراهو ناعدين باباكم الحلون. القحبه يماكم يا الحركه، يا ولاد الحركه. انا قلت لكم jamais je l'ai jamais dit. نقول لكم حاجه، الغلطه تاعهم هادوما اللي راكم تحكيو عليهم تاع نزار والمجاهدين، حاشا يا اخي، désolé واش راح نقول. شوف، اللي ما ذبحوش ولاد الحركه، اللي خلاو ولاد الحركه، الغلطة تاعهم اللي خلاو ولاد الحركة فوق الارض. ها هو ال problème تاعهم، هذا هو المشكل تاعهم. لو كان اللي كيداو حتشوني يمات ولاد الحركه، اليوم ما لحقناش الهدايا. نتوما طحاحنا يا ولاد القحب، حلوا في زكم. الغلطة تاعهم تاع الشهداء والمجاهدين، désolé يا سمحوا لي اللي mais بصح لو كان شوف كيما اللي كيداو الحركه، هادوك اللي هربوا وكاين اللي خلاو، il fallait les égorger ces ولاد القحب تاع ولاد الحركه. هكذا اليوم ما لحقوش ليها هنايا، هذه هي. و il fallait تاني كي ليكيديو طيز يمات les terroristes هادو، نهار كانوا في الجحور تاعهم كانوا ينيكوهم تمايا. نيك الوئام المدني تاع زبي هدايا، نيك الوئام، نيك مو، انا ما فوتيتش على طيز مو. نيك الوئام مدني، fallait الجيش يمسح طيز يماهم تمايا في الخنادق تاع الزبي تاعهم هذيك كي ولاد القحاب. هاي لك الوئام تاع زبي، الوئام la paix، دير فيهم confiance نتا، يعطي لهم la paix. هاد القحاب فيهمش لامان، نيك مو، ما فيهمش لامان يا الزبي، فيهمش لامان. هادو ما اللي خدموا 10 سنين وما يذبحوا في يذبحوا في الجزائريين، يذبحوا في الجزائريين، نساء ورجال، وما خلاو والو، مدنيين، عسكر، بوليسيه، ما طلقوا والو. جات تقول انت تحل في زكك، خلي علي بالحاج يدير pouvoir مع بالخساره، انا نخلص. انت وليد قحبه ما شافوا راك عايش وتحرض يا زبي علي بالحاج باش يحكم الحكم في الجزائر. يحكم زبي، يحكم زبي. حاشاكم خاوتي، désolé والله غير هذه واحد الطحان، واحد النقش جا دار فيديو هذايا هو والو على جال هذا السيد ديراك. ايه، نيك مو، نيك السلفيين تاع زبي، ونيك صحاب اللحيه، ونيك عباس تاع زبي، وعلي بالحاج، وحتشوني يمات ما مخير فيهم. لهم الشان يا الزبي، ولاد الحركه، ولاد القحاب مليها فرنسا، ولاد الحركة تاني طبعوا كاع راهم دايرين des complots. تلاقاو يا الزبي، تلاقاو ولاد الحركة مع les terroristes يا الزبي. vous faites un يا الزبي، نتوما يا الزبي. نزار راجل ليه، وكان هو اللي حبس المسار كيما قال، راجل ونص وراجل ونص، كان على بالو الشعب الجزائري واش كان حاب. نطو هاد القحاب دركايا نحيتو الحي pour quelques années، قحبنو تبيعو في السوتيانات وكيلوطات النساء وهاد القحاب، يا واحد les pédophiles، يا واحد النقوشه. دركا يا الزبي طلع لكم الشان، يولي الزبي نيك مك. même لو كان يعاود يجي نعاود نحبسو حتشون يماه، الشعب يعاود يحبس طيز يماهم. دين باباكم نحلوه. سيد جا هدر la vérité، نيك مك، نيك مك، نيك السلفيين تاع الزبي، ونيك صحاب اللحية تاع الحتشون يماهم من الاخر، ولاد الحركه، ولاد فرنسا يا الزبي، وهذاك الزيطو تاع الزبي، ولاد القحبه، وبن شنوف ومولاي وزبي وكذا، راكم كاع حتشوني يماكم في la liste، ما تكش كاع الزبره براسكم. دين باباك انت يا زبي، زعما تطبلوا في طبول. ها روحوا ديروا la marche، روحوا جيبوا BHL تاع زبي تاعكم، واسمو Henri Lévy، ديروا معاه la marche. روحوا في باري، راحوا ديروا السمانه الجاية في باري، راح يخرجوا لكم رجال هاد القحب في باريس وين لكم يماكم. طحنا يا الزبي، نتوما قلبتوا الموازين يا الزبي، تاريخ تبدلوا في حتشون يماه direct direct. الكذب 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 الكذب، ال mensonge ال mensonge، وحتى نهبلتوا، وليتوا الكذب تاعكم تامنوا به. شوفوا كاش واحد قحب واحد اخر نحشيوها لهم، حشيوهاش الزبي الجزائريين اللي عاشوا la décennie noire تما يا الزبي. شوفوا مع génération واحدة اخرى ولا كاش عباد ما حشيو لهم. ها حنا فا ولاد القحاب يا زبي، الدنيا بقحبه دار توما وليتو يا الزبي glorifier يا الزبي الحركه، glorifier يا زبي les terroristes. الزبي نتوما يا حنا الزبي عباك نسينا انا دين باباكم نحلوه، نسينا. مازال دمومات، مازال تاع les bébés مذبوحين ومرميين هكذا. تروح ندير لكم فيديو تهضروا معاكم ماتهم وولادهم وكيفاش ولاد دركا. jour زيطو تيهضر تاع ولد القحبه، jour les terroristes ils ont pas existé en Algérie، ils ont pas tué، non، y a rien، y a rien، non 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 non، c'est l'armée. نعدين باباكم نحلوه. ولا تقحب نتوما ولا تهضروا على الجيش تاع الجزائر هكذا، نعدين باباكم نحلوه في طحاحنا. ونزار تحاسبوا نزار، vive نزار و vive يا الزبي توفيق و vive ربهم كاع، vive الصغير يا الزبي من الجيش تاع الجزائر والبوليس، من الصغير فيهم الكبير فيهم، vive ورب الشعب قاعد مع ربهم حتى la fin. ولو كان زيد صرا يزيد يحبس زبدين بابات هذا المسار، واش راح يصرا؟ نيك مك الشعب نحبسو حتشون يماه تاني، نيك مك ما راهم شايفينها. نهضروا يا زبي، قاعدين باباكم الحلو طلع لكم الشان، دايرين طبطوب وجه خلاص، درتو دولة وحدكم، درتو دولة وحدكم في الخارج. ارواحوا الجزائر يا شواكر، ارواحوا، رانا هنا، روحوا روحوا الجزائر وبينو. قاعدين تقحبنوا يا زبي ما بين درتو اذاعة وما على باليش وديروا في les interviews وتدخلوا في حتشوني ما تروحكم. وين بيربكم؟ واش بيربكم؟ كاين شعب، كاين شعب، كاين امه، كاين شعب تخرج فيكم ويماكم تنيكها لكم يا طحاحنا يا هاد القحاب. راكم ما خالعين الناس ولا لا؟ ما باش كاع بالرب تاعكم. حنايا الشعب راهو هنا، نيك مك، نيك مك غير يخرجوا فيكم. طحاحنا فا إيه الزبيريتو تهضروا نتوما وكدا، يا نايض النقش منا يا ويد قحبه من هي قحبه من هي جور لا وكدا، ودرتو طبطبله على نزار، ومن بعد ولا سي فلان وليد القحبه الحركي مع terroristes يتفاهموا وكدا. راكو دايرين فيلم، راكو دايرين حاله يا خو. لقيتو l'espace، لقيتو شوية un peu d'espace في وحدكم، درتو حاله. على بالي بلي راكم كيما القحاب من ديالكم ما راكمش تخرجوا، راكم تهضروا غير في ديالكم في يوتيوب وهكذايا في الفيسبوك هكذايا. على بالي من ديالكم ما راكمش تخرجوا، راكم كي تخرجوا تمشيو هكذا تخزروا موراكم، باش يكون في علمكم واش كاين. الصالو هنا عدين باباكم الحلو يوم ما وليتو تسبوا يا زبي الرجال تاع الجيش والشواكر اللي سلكوا الجزائر، سلكوا الجزائر من الزبل الكبير، سلكوكم يا ولاد القحاب، وليتو تحكيو عليهم des terroristes وزبي وحبس المجال الانتخابي. نيك مك انت وهما كاع زبي. الدنيا بتقحبه تقلبوا نتوما يا زبي في التاريخ. دين باباكم حلوا في يا ولاد الحركة يا terroristes. الربا وين لحقت الحالة؟ وين رايحين؟ بلا ربي غير موراكم، اقسم بالله غير موراكم ماشي رايحين غير. شوف، يا نتوما يا حنايا، يا نتوما يا حنا، باك دزاير بواله هنايا يا زبي. ما تخدموا مع اليهود، تخدموا مع les services secrets étrangers، تخدموا مع الحركه، تخدموا مع tout ce qui est contre les Algériens et l'Algérie، راكم تما معاه، vous êtes là. راهو هذا يطبع في هذا، هذا راه يقول هذا avancez طرطقها راني جاي، avancez انت من جهتك انا من جهتي، ما ديروا والو، نيك مكم ما ديروا والو، ورانا هنا وبلا ما وحشة يهضر. اقسم بالله ما طالقينكم، يا نتوما يا حنا يا ولاد الحركة يا الخداعين يا les traîtres. خدموا كاع يا كاع، تخدموا في les services، تخدموا مع بلدان ولاد القحاب برا، وجاي انت تحل في الزكو هنايا. هذا النقش هذا مش عارف منين طاح هدايا، لا لا وكدايا ورجع لي بالحاج، نيك امك تا علي بالحاج. غاديين بابا زيطوط وزبي ولد القحبه وبن وجماعة ولاد القحاب هادو كاع، وراكم جاية دقيقتكم جاية. نتوما زعما راكم زعما جاية دقيقتكم وما ديروا والو، نيك ماتكم. ويشرا نيك مك نعاودو نقلبو ربها. Fils de pute va. Vous êtes des vrais fils de pute تاع الصح، تاع الصح، ولاد القحاب، ولاد اماتكم قحاب يا فروخه، ما بالكمش شكون باباكم هنا عطيز يماكم. هايا هذوك ولاد طيح الواحد ما يشد في روحو هنايا. هايا خليكم فيها الواحد، ورانا هنا، ورانا هنا وماشي طالقينكم. درك دوك دوك نولو ربكم، درك درك دوك نبعثوكم رجال، دوك نبعثوكم رجال يقعدوكم وخرجوا دوكا يا نتوما منا ولا من هنا.